السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله هنتكلم النهاردة عن موضوع جديد، وهو تسريب الغاز والوفيات اللي بتنجم عن تسريب الغاز أو الحرايق كمان من شحن الأجهزة الإلكترونية زي الموبايلات وزي الفيب والآيكوس. في البداية طبعا بنقدم التعازي لأهل الخمس أطفال اللي توفوا في القليوبية، وعاوزين نعرف هو ايه اللي بيحصل بالظبط وازاي ان احنا نتعامل مع مواقف زي كده. في البداية هو طبعا في نوعين من انواع الغاز اللي بيستخدم في البيوت، يا اما بتبقى الانبوبة ودي بتبقى انبوبة البيوتين. وده غاز طبعا بيبقى قابل للاشتعال طبعا، وهو اللي بيتوصل سواء على البوتاجاز او بيتوصل على السخان، عشان ناخد طبعا المية الدافية من السخان. بالنسبة لغاز البيوتين، هو لو متوصل مثلا على البوتاجازات، بنخلي بالنا إن البوتاجازات طبعا في أنواع دلوقتي حديثة من البوتاجازات. الأنواع الحديثة ديت هي لو في غاز بيطلع والشعلة مش شغالة تلقائي بيقفل الغاز، وبرضه موجود في السخانات بتاعة الغاز برضه نفس الشيء. ودي كده بتحل مشكلة. طيب الحاجات القديمة بقى اللي ما فيهاش الخاصية أو الإمكانية دي لازم إن احنا نخلي بالنا. أولا غاز البيوتين من الغازات التقيلة، فهو بيبقى كثافته تحت أكتر من فوق. فأنت لما الموضوع بيوصل لك إن أنت بتشمه في تسريب غاز، معنى كان في تسريب غاز بقاله فترة. لأن هو في يعني هو بيأثر كمان على الأطفال أكتر. ليه؟ الأطفال بيبقوا قصيرين وصغيرين، فهو تحت بيبقى موجود تحت في الغرفة أو في المطبخ مثلا، بيبقى موجود تحت أكتر بكتير من فوق، لأن هو غاز تقيل. دي النقطة رقم واحد. ففي حالة تسريب الغاز، أول حاجة نبعد الأطفال عن المكان ده أهم شيء عشان ما يحصلش موضوع الاختناق. النقطة التانية، ما نولعش أي نور خالص، لأن أي زرار بتولعه بيعمل شرار. مع وجود الغاز ده بيحصل الاشتعال وبيحصل الحريقة. هي دي النقطة أو المشكلة. طب احنا اول ما نشم الغاز نعمل ايه؟ اول حاجة تروح على اقرب نافذة او شباك وتروح فاتحها على الاخر. بتروح فاتحها على الاخر وتبعد الاطفال خالص عن المكان ويا ريت كمان لو تفتح باب الشقة، عشان لو في حاجة او اغمى عليك او ما الى ذلك حد يعرف ان هو يلحق. ده رقم واحد. رقم اتنين، بتروح على مصدر الغاز وبتقفله. طب الغاز زايد قوي ومش قادر، ولو دخلت هتكتم وهقع وبتاع ده، خد أسرتك واطلع بره الشقة وانزل اقفل ماسورة الغاز من تحت. أي ماسورة غاز داخل العمارة في فالف أو مقبض، لو نزلته لتحت ده هيقطع الغاز عن العمارة كلها. وسيب الشقة شوية بتاع ربع ساعة ولا حاجة، وبعد كده ادخل انت لوحدك، ما تاخدش أطفال معاك، وافتح النوافذ والشبابيك وتقفل. طبعا تأكد ان انت قفلت الغاز وتشوف العيب من ايه، عشان الموضوع ما يتكررش معاك تاني. مش مرة وعدت والحمد لله عدت بسلام، لا، لازم تعرف المصدر ايه. الخرطوم مثلا بتاع الغاز فيه خرم او ثقب، في حد شغل العين والعين مسدودة ما بتديش غاز كتير، ففضلت تسرب من غير ما يحصل الاشتعال. في مية وقعت على العين طفتها والغاز شغال. لازم تعرف المشكلة ايه وتعالجها عشان ما تتكررش معاك تاني. دي النقطة الأولى. طبعا انت بتستخدم بوتاجاز حديث، بيبقى فيه طبعا السنسور او الجزء اللي هو المستشعر اللي هو لو مفيش نار والغاز شغال بيقفله. وده برضه بيبقى موجود في السخانات كمان بتاعة الغاز. طيب احنا دلوقتي حصل المشكلة، والبنت او البنوتة دي كانت في الحمام، وكانت بتاخد الشاور. اولا الافضل طبعا ان السخانات الغاز ما تبقاش موجودة داخل الشقة، تبقى في فراندا او بلكونة او خارج الحمام. لان شيء طبيعي الواحد وهو بياخد شاور بيبقى مقفل الدنيا كلها، وخصوصا في البرد اللي احنا فيه بيبقى مقفل الدنيا كلها. فبيبقى فيه انبعاثات كربونية أو أول أكسيد الكربون، ده نتيجة لاحتراق الغاز، سواء كان الغاز الطبيعي أو الغاز اللي هو البويتين اللي هو أنبوبة البوتاجاز. فده ممكن يحصل اختناق. هي دي النقطة التانية. بخار المية برضو في ناس ممكن بيحصل لها مشكلة من بخار المية الكتير ويحصل برضو اختناق. ففي لو السخان موجود جوه الحمام، هو طبعا بتبقى مشكلة، بس هو طبعا بيبقى ليه مدخنة ويبقى فيه هواية موجودة برضو، عشان برضو يبقى فيه تجديد للهواء وما يوصلش للحد الغير مرغوب فيه ويحصل
مسألة الاختناق أو الإغماء ديت. حاجة لو يعني في حاجة زي كده ممكن احنا نفتح باب الحمام شوية أو الشباك، أو لو في شراعة صغيرة نفتحها. النقطة التانية نتأكد إن الجزء اللي بتبقى حاطاه شركة الغاز دوت، اللي هو بيدخل الهواء بيطلع الهواء، ما يكونش مسدود أو مقفول. النقطة التانية الخاصة برضو بالمدخنة، المدخنة لازم تبقى خارجة بره الحمام عشان تسحب الغازات ديت ونتائج الاحتراق ديت تطلعها بره الحمام خالص، عشان ما يحصلش المشكلة ديت. طبعا نخلي بالنا من ان احنا ما يكونش فيه تدخين سجاير ولا فيب ولا ايكوس ولا الحاجات ديت اثناء ما بيكون في التسريب دوت. يعني لو شميت ريحة وكده وفي ايدك سيجارة او حاجة، ارميها على طول بعيد، او طبعا اطفيها حتى لو في كوباية الشاي مفيش مشكلة، بس عشان الموضوع ما يتطورش. النقطة التانية برضو واللي سبب حرائق الفترات الأخيرة وسبب إصابات وتشوهات هي البطاريات الأجهزة الإلكترونية، وعلى رأسها طبعا الموبايلات والفيب والأيكوس. طب هو إيه اللي بيحصل؟ بيحصل طبعا نتيجة للشحن، إن إحنا بنشحن جهاز إلكتروني. هو أولا الحاجات دي مبتبقاش معتمدة، الحاجات اللي بيحصل فيها انفجارات ديت البطارية بتنفجر نتيجة الحرارة الزايدة، او الضغط الكهرباء العالية دي، طبعا ما بتكونش مطابقة للمواصفات. ولما حصلت قبل كده هو من احد الشركات ولقوا ان البطارية بتنفجر وبتسخن جامد وبتعمل مشاكل، دي كان احد انواع الموبايلات اللي هي موجودة في كوريا الجنوبية، عملوا على طول رول باك او رجعوا الشحنات تاني بسرعة. النقطة التانية هي ممكن برضو بتحصل في الايكوس والسجاير الفيب او السجاير الالكترونية، برضو مبتكونش مطابقة، في منها مبتكونش مطابق للمواصفات وبيحصل انفجار. طيب انا اعمل ايه؟ اول لما نجيب حاجة، طبعا احنا الافضل نبعد خالص عن الايكوس والفيب والحاجات ديت عشان صحة الجسم وتوفير الفلوس وما الى ذلك. دي طبعا الأولوية القصوى. النقطة التانية إن إحنا نخلي بالنا من مسألة الشحن، إن إحنا لما بنشحن جهاز نشحنه بالأدابتر بتاعه أو بالشاحن بتاعه الخاص بيه المخصص ليه هو. النقطة التانية إن نجيب حاجة تكون معتمدة، ما نجيبش أي حاجة صيني أو أي حاجة رخيصة وخلاص، لأن ده بيتسبب بعد كده في مشاكل وحرائق. النقطة التانية، احنا لما نشحن الحاجة يا ريت ما نشحنهاش أثناء فترات النوم، وما نستخدمهاش أثناء عملية الشحن، لأن ده بيزود الكهرباء في الجسم. النقطة التانية ما يكونش حواليها ستاير أو أي منسوجات أو لو حتى منديل أو أي حاجة قابلة للاشتعال. ليه؟ عشان وارد أو بعد الشر ممكن يحصل الانفجار والحاجة دي تلقط، وصلت للسجاد أو للستاير أو ما إلى ذلك، الشقة كلها تلاقيها اتحرقت. هي دي النقطة أو المشكلة بتاعتها. طبعا الإجراءات ديت بتبقى طبعا بسيطة جدا، إن احنا نخلي بالنا وما نجيبش غير حاجات معتمدة بس، لأن دي بتوفر كتير. يعني بتوفر كتير، انت لما تزود مثلا 100 ولا 200 جنيه في حاجة انت بتشتريها، أحسن ما انت يعني الشقة تتحرق وتجيب بقى يعني وتجهزها من الأول وجديد. الفرق كبير جدا في السعر. فهي دي النقطة اللي احنا بنركز عليها. وطبعا دمتم بصحة وعافية، ونقدم التعازي مرة تانية لكل المصابين والمتوفين من الحوادث الأخيرة دي. وبشكركم، بشكر طبعا ان انتوا بتوصلوا الصوت المختصين خصوصا في الحلقات اللي احنا عملناها قبل كده عن عضات الكلاب وما إلى ذلك، وابتدى فعلا المسؤولين يتحركوا بجهد كويس في مسألة الكلاب، القضاء عليها أو إخصائها أو تقليل عددها وقتل الكلاب المسعورة، ودي حاجة كويسة جدا. وأنا بشكركم طبعا إن أنتوا بتوصلوا الصوت دوت. ودمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.